السلام عليكم. في الأيام اللي فاتت ظهرت مصطلحات اقتصادية قد تكون عصية على الفهم حتى للمتخصصين في المجال ده. من المصطلحات دي التضخم وتعويم العملة والسوق الأسود وغيرها. ناس كثيرة بتسأل في الجروبات يعني عن شرح للطلاسم دي بصورة تكون مبسطة ومفهومة للجميع. أنا واحد من الناس دي عندي شوية اهتمام إني أعرف مبادئ الاقتصاد الدولي، وبعتبرها معرفة ضرورية لأي زول مهموم بقضايا وطنه، أو أي زول عنده قروش في البنوك، أو حتى مفكر يستثمر في يوم من الأيام. في المساحة الجاية دي هحاول أشرح الحاجة اللي بعرفها وقريت عنها مؤخرا، وتاني بنوه إنه أنا ما خبير اقتصادي لكن مجرد مطلع. نبدأ بالتضخم. والتضخم هو زيادة متوسط الأسعار في فترة زمنية معينة. من حتمية الاقتصاد والتاريخ بصفة عامة إنه الأسعار دائما قاعدة تكون في زيادة، وبالمقابل المواهب برضو قاعدة تزيد لكن بنسب متفاوتة من مكان لآخر عشان الحياة تستمر. أكيد في سلع أول ما تطلع بتكون غالية جدا وبترخص مع الأيام، زي الأجهزة والإلكترونيات والسيارات، وبتظهر موديلات أحدث مع تطور التكنولوجيا دي بترخص الموديل القديم. لكن عموما معدل الأسعار وتكاليف الحياة اليومية قاعد تزيد كل يوم. مثلا أسعار البيوت والذهب والبنزين، المواد الغذائية، المواصلات، العلاج، التعليم، كلها ماشية في زيادة، وديل هم أساسيات أي مجتمع. لما جدك أحكي لك إنه جوز الحمام زمان كان 3 والسينما كانت بقرش، ما تستغرب لأنه فعلا ده اللي كان حاصل، وده بينطبق على كل العالم. إذن التضخم هو ظاهرة عالمية، لكن البلدان بتختلف عن بعض في مقدار معدل التضخم اللي بيحصل فيها سنويا. يعني الدولة المحترمة بتحاول تحافظ على أقل المستويات من التضخم، عموما ما بين 2 ل 3%. مثلا بريطانيا محافظة على معدل تضخم ثابت سنويا 2.5%. يعني أسعار الأساسيات فيها بتزيد كل سنة بمعدل 2.5% لا غير. الحكاية دي بتحسب كيف؟ في مراجع اقتصادية في كل دولة بتقعد بتحسب الأسعار بتاعت السلع والمنتجات والخدمات الأساسية اللي بيحتاج لها المواطن، وبتغارن الأسعار دي بأسعار السنة اللي فاتت، وبالتالي يحسبوا معدل التضخم الحصل. يعني نضرب مثل بسيط. عباس، نفترض انه في زول اسمه عباس عنده 100 جنيه، مشى بها البغالة يجيب يعني حاجات للبيت. محاسن مرته كتبت له لستة حاجات كلفت 100 جنيه طقطرق. بعد سنة عباس شال نفس 100 جنيه ومشى نفس الدكان شايل نفس الليستة، لكن نفس الحاجات اللي دايراها محاسن المرة دي لقاها ب 105 جنيهات. يعني شنو؟ يعني في سنة الحاجات دي زادت 5 جنيه أو 5%. وإذا افترضنا إنه عباس هو الشعب والدكان هو الحكومة، فمعدل التضخم في البلد ده هيكون 5% سنويا، اللي هو معدل بطال مقارنة بالدول المحترمة يعني. إلا طبعا إذا كانت المواهي والمرتبات في بلد عباس قاعدة تزيد بنفس النسبة، ودي حاجة ما قاعدة تحصل. طيب فهمنا يعني شنو تضخم وكيف بيتحسب. نمشي نحاول نفهم شنو الأسباب اللي بتعمل التضخم ده. لازم بالأول نفهم مبدأ الوفرة والندرة أو العرض والطلب. باختصار، إذا في سلعة نادرة في السوق الطلب عليها هيكون عالي من المستهلك، أسعارها هتزيد. أما إذا السلعة دي اتبهلت في السوق فالعرض ليها زاد أكتر من الطلب، وكده التجار هيضطروا يقللوا السعر عشان بضاعتهم تتباع. الحاجة دي بتحصل كضرب مثل في المحاصيل الموسمية زي الطماطم والبطيخ. في الندرة كيلو الطماطم بيطير السما، ولما تحصل الوفرة بقى على الأرض. لكن في سلع كبيرة ما عندها مواسم زي السكر والبنزين، وبتأثر على أسعار سلع تانية معاها. يعني لما يزيد سعر جالون البنزين بيزيد معاه أسعار أي سلعة تانية محتاجة لترحيل، لأنه الترحيل جزء من تكلفة المنتج. وبنفس الفهم زيادة أسعار السكر هتسبب زيادة في أسعار كل الحاجات المعتمدة عليه.
اهم من ديل كلهم كمان سلعه لما تزيد بيزيد معاها اي شيء تقريبا، سلعه زي الجوكر اللي هي الدولار. علاقه الدولار شنو بالاسعار برا امريكا؟ شيء عجيب. تعالوا نجاوب على السؤال ده. ناخذ بالاول فكره بسيطه عن تاريخ العملات. الانسان زمان كان بيقلع الشيء دايره من اخوه الانسان بالقوه لحد ما بقى راقي شويه وقعد مع اخوه ده في مجتمعات. يلا بعد ذاك ظهرت المقايطه كاسلوب لتبادل المنفعه، يعني اديك قمح تديني تفاح وهكذا. بعد شويه الانسان اكتشف الذهب والفضه وعرف انهم معادن لامعه وجميله ونادره، فاستخدمها كعمله يبيع ويشتري بها من اخوه الانسان. مشى الزمن وظهر مفهوم الدوله، وعشان الحكومات تكون متحكمه في ارزاق الناس وتقدر تحمي سلطتها ويكون عندها راس مال تعمل بهم مشاريع، قامت عملت شنو؟ جمعت الذهب اللي عند الناس كله وادتهم بدله حديد وورق ظريف مزركش فيه صورة رئيس، وسموا الورق ده القروش. يلا كل بلد عندها عملتها الخاصة للشعب حقها يتعامل بها في السوق المحلي. لكن لما بلد تتبايع مع بلد تانية فالعملة المستخدمة هنا كانت تكون الذهب. الورق أو الحديد المصكوك ده مفروض قيمته تكون نفس قيمة الذهب المستبدل به. يعني إذا الحكومة جمعت 1000 جرام ذهب وطبعت قصادها 1000 جنيه ادتها للناس، كده كل جنيه حيساوي في قيمته الشرائيه جرام ذهب. الحكومه كده برضه بتكون كانها غشت الناس، ادتهم حديد وورق ساي، لكن بين يوم وليله بقى عندها ذهب السنين. بعد ذاك المساله بتعتمد على ضمير الحكومه دي، ممكن تشتري الذهب ده قمح من برا تديه للناس او تشتري به سلاح من برا تقتل به الناس. الحكومه الكويسه برضه هتهتم بالانتاج، وتبقى هي اللي بتبيع للدول الثانيه القمح والصمغ العربي وتشتري منهم سلع معدومه محليا مثلا زي البنزين وتبيعه للشعب بنص القيمه. العمليه دي اسمها الدعم على المحروقات، وما ادراك ما الدعم ورفع الدعم. عشان كده لما الحكومه ترفع الدعم عن سلعه مستورده بيزيد سعرها والمواطن هيضطر يشتريها بالسعر العالمي. طيب طباعة العملة والتضخم، عكس الاعتقاد الشائع السيولة الكثيرة أو وفرة القروش ما حاجة كويسة أبدا، بل إنها سبب مباشر للتضخم والغلاء. وإذا الحكومة طبعت قروش أكثر من احتياطي الذهب اللي عندها هي ممكن تستفيد شوية، لكن حيتضرر الشعب في النهاية. كيف؟ نجي نشرحها بمثال. عباس شغال موظف بياخد جنيه ذهب واحد في اليوم، بيمشي كله آخر أسبوع يشتري من عوض الله الفكهاني تفاحة واحدة بجنيه ذهب واحد. عوض الله عنده شجرة واحدة بتنتج له تفاح محدود قدر الطلب اللي عليه من ناس الحلة. قام يوم من الأيام عباس لقى له كنز عديل، كمية من الجنيهات الذهب بالآلاف، شاله وجلف على السوق كله. طبعا اشترى كل النفس فيه وحاجات ما لهم داعي، وشغال يبعزق على الأصحاب وعلى القرايب. يلا عباس يتجدع تمام، لكن حصل شنو؟ بالمقابل الناس اللي تعامل معاهم عباس كلهم بقى عندهم قروش أكتر من الأول، والمنطقة كلها بقت أغنى من الأول. طيب كلهم تاني يوم بيمشوا لعوض الله عاوزين تفاح. عوض الله يفتح الباب لقى الحلة كلها واقفة شايلة ذهب ودايرة تفاح. عاين جوا لقى عنده 10 تفاحات. عوض الله كده بديهيا حيطمع، حيقوم يخوط يافطة برا انه التفاحة يا اخي بقت الليلة ب2 جنيه. نعم الناس حدوك جرس، لكن بكرة تاني حيلقاهم واقفين، يقوم يبقيها ب3 وب4 وهكذا. الاسبوع اللي بعده يجي عباس سبب البلاوي دي كلها شايل جنيه كل واحد داك وداير يشتري تفاحته من عوض الله، يلقى التفاحة بقت ب50 جنيه. استغرب جدا الحصل شنو في البلد دي في اسبوع واحد.
يا والله انت جنيت ولا شنو؟ اذا الكنز اللي لقاه عباس فاده، لكن زاد الاسعار وبالتالي ضر ناس الحله. طيب علاقه المثل ده شنو بطباعه العمله؟ افترض انه عباس هو الحكومه والكنز اللي لقاه ده المطبعه. الحكومه طبعت قروش واشترت العوزاه كله وادت الناس مواهي زياده، لكن ما زادت الانتاج اللي هو هنا التفاح. فالمنتج الموجود زاد عليه الطلب وبالتالي سعره زاد. طيب يعني احسن كان الحكومه تعمل شنو؟ تشتري بالقروش دي سلعه ما متوفره محليا، تبيعها للناس بسعر مدعوم وتخلي التفاح في حاله. وفي حل كمان احسن من الاثنين دول، بدل الحكومه تطبع ورق وهمي تديه للناس يزيد الاسعار، وبدل تشيل عرق الناس ده تمشي تشتري به قمح من برا، الحل هو انه الحكومه تصرف على مشاريع توفر القمح من الداخل. يعني زي ما كانوا بيقولوا ناكل مما نزرع وبسعر التكلفه، ويشغلوا شباب عاطل ويفتحوا بيوت، ويمكن الانتاج يفيض عن الحوجه ونقوم نصدر قمح وننافس السوق العالمي ونجيب ذهب من برا. والناتج المحلي ده تحديدا هو مؤشر عافيه اي اقتصاد. ليه الدولار طيب من الكلام عن الدولار، ما الريال ما الاسترليني ما اي عمله ثانيه؟ طيب قلنا انه الدول كانت تطبع عملاتها على حسب كميه الذهب اللي عندها. لو طبعت اكثر من الذهب اللي عندها الاسعار حتزيد وهيحصل تضخم. الكلام ده كان لحد نهايه الحرب العالميه الثانيه. في 1945 امريكا كانت دخلت الحرب دي متاخره وطلعت منها باقل الخسائر واكبر الغنائم، في حين انه كل الدول الكبرى كانت منهاره بسبب الحرب. وكانت دي نقطه تحول في تاريخ البشريه. الاقتصاد الوحيد الثابت الوقت ده كان الاقتصاد الامريكي. فلما حصلت الاتفاقيه بين الدول الكبيره دي اصرت امريكا انه الدولار يكون مع الذهب واحد في الحسابات العالميه، ونجحت في فرض الحته دي. والاتفاقيه حددت سعر وقيت الذهب ب $33 الوقت ده. في سنه 70 امريكا طغت زياده بقى وشالت الذهب ذاته من الحسابات الدوليه، وبقى الدولار حقها هو الاساس. الليله 66% من احتياطي بنوك العالم عباره عن دولار. ليه؟ لانه الاقتصاد الامريكي هو الاكبر في العالم، وهنا قلنا انه المقصود هو الانتاج المحلي ورؤوس الاموال. يعني مايكروسوفت، جوجل، فيسبوك، تويتر، ماكدونالدز، كنتاكي، امازون، ابل وغيرهم. ميزانية اي شركة من ديل بتساوي ميزانية بلد بحاله من بلدان العالم الثالث. طيب عرفنا امريكا ام الدنيا يا اخي، نحن دخلنا لشنو؟ نحن زينا زي باقي الكورس العالمي ده معتمدين في صادراتنا ووارداتنا على الدولار. نحن ذاتنا منو؟ طيب السودان دولة افريقية عربية ذات تجارب سياسية مريرة جدا. من ناحية اقتصادية لحد قبل 200 سنة احنا كنا بنقايض ونستعمل الدمورية كعملة. الحكم التركي والخديوي دخلوا لنا العملات الأجنبية لحد ما الإنجليز طبعوا لنا أول عملة محلية وسموها الجنيه على سيد الاسم طبعا الاسترليني. يلا أول جنيه سوداني كان بيعادل $3 وشوية. ما لأنه اقتصادنا كان أقوى من اقتصاد أمريكا، لكن لأنه الإنجليز خلوا لنا مشروع اسمه مشروع الجزيرة، كان من أكبر المشاريع المنتجة للقطن في العالم. والصادر حقنا كان عموما أكبر من الوارد، ولفترة كانت ميزانياتنا السنوية بيكون فيها فايض ما عارفين نوديه وين. بعد ذاك دخلنا في الدوامة العجيبة طبعا بتاعت العسكر والمدنية، ديمقراطية طائفية يحصل عليها انقلاب عسكري ينتهي بثورة شعبية، ترجع الديمقراطية الطائفية يحصل عليها انقلاب عسكري ينتهي بثورة شعبية، ترجع الديمقراطية الطائفية ويحصل عليها انقلاب عسكري. لكن دورنا الحقيقي اننا نكسر الحلقة دي. دايرين حكومة مننا وفينا، دايرين حكومة ما عندها اي ولاءات حزبية او طائفية او دينية، حكومة للكل.
والجمع والجميع. المهم الجنيه السوداني يتمرجح بين صعود وهبوط في الفترة دي. قلنا بعد الاستغلال مباشرة الجنيه السوداني كان ب3 دولار. لما البشير استلم الحكم في 89 الآية انقلبت وبقى الدولار هو اللي بيساوي 3 جنيه. يعني في 33 سنة من الاستغلال الجنيه من كان بيساوي 3 دولار بقى بيعادل 3 دولار. نشوف الحصل شنو بعد الانغاز. لكن بالاول لازم نعرف مفهوم السوق الاسود. السوق الاسود او السوق الموازي هو مسمى لكل النشاطات التجاريه اللي بتتم بعيد عن عيون الحكومه وما بتكون خاضعه للقوانين وغير مسجله وما بتدفع عليها ضرائب ولا رسوم ولا محليه ولا دمغ الجريح ولا تلفزيون ولا غيره. بالتالي بتكون غير قانونيه ودائما مستهدفه من قوات الامن. سموها السوق الاسود لانه معظم النشاطات اللي بتتم في السوق ده بتكون في الظلام. مثال لها سوق السلع المهربه، تجاره الاعضاء، المخدرات، الخمور، الدعاره. كل النشاطات دي بتتم بين بائع ومشتري بدون ما الحكومه يكون عندها نصيب في البيع، وبالتالي بتاثر الدخل الحكومي العام. في الغالب الحكومه ما بتقدر انها تسمح للنشاطات دي انها تتم في النور لاسباب ممكن تكون ايديولوجيه دينيه او ثقافيه. لكن اهم النشاطات التجاريه في السوق الاسود ده واللي بتسبب اكبر تاثير على الاقتصاد القومي هي تجاره العمله. طيب اذا افترضنا انه في سلعه معينه نفسها معروض في السوقين الرسمي والاسود، شنو اللي بيخلي الناس تمشي تشتري السلعه دي من السوق الاسود وتخلي السوق الرسمي؟ لانه السلعه في العاده بتكون ارخص في السوق الاسود. ليه؟ لانه التاجر في السوق الاسود ما بيكون دافع عليها نفس الجمارك والضرائب والجبايات المفروضه على التاجر في السوق الرسمي. بالتالي بيكون عنده هامش ربح كبير يسمح له انه ياخذ سعر اقل من السعر الرسمي ويسحب الزبائن. الدولار عباره عن سلع زي القمح والبنزين، سلعه ضروريه الحكومه المفروض توفرها للمواطنين اللي بيحتاجوا لها. مثلا التجار اللي بيجيبوا بضاعه من الصين، العيانين الماشيين يتعالجوا برا، العرسان الماشيين ماليزيا شهر عسل، كويس؟ دول كلهم محتاجين دولار يشيلوا معاهم، ومفترض انه الحكومه تقدر توفر لهم بسعر معقول. طيب كده الدولار اللي جابته الحكومه بعد تعب ادته للناس شالوه ورجعوه برا تاني. اللي بيجيبوا راجع شنو؟ اللي بيجيبوا راجع بقى عنصر مهم جدا اسمه المغتربين. المغتربين هم من اهم مصادر العمله الصعبه للبلد. يعني السنه اللي فاتت بس المغتربين اللي جا السودان للاجازات والرسل وتحاويل دخلوا للبلد ما يعادل 8 مليار دولار. المبلغ ده بيكون فيه ريال، استرليني، يورو وغيره من العملات الصعبه. وزي ما عرفنا انه كل العملات دي مربوطه بالدولار بشكل شبه ثابت لانه الاقتصادات دي كلها مستقره. عشان كده لما يزيد الدولار تلقائيا كده كل اسعار الصرف بتاعت باقي العملات حتزيد معاه. طيب نفترض انه عباس جاه اللوتري واغترب في امريكا، جا رجع السودان بعد فتره عاوز يعرس، شايل معاه 10,000 دولار. اول ما طلع من المطار قال لهم كده غشوني حتى افيك فيها دولارات دي. قاموا ودوه بنك الخرطوم افتراضا. لقى البنك كاتب سعر الشراء للدولار 6 جنيه، يعني بيفك لك الدولار اللي عندك ب 6 جنيه سوداني. ده اسمه سعر الصرف الرسمي. عباس واقف في الصف كده جاه واحد بالراحه همس له صرف قال له انساك بسعر البنك كده يا اخي، تعال انا بفك لك الدولار بتاعك ده ب 18 جنيه. المساله مغريه جدا يعني. وفعلا عباس يمشي مع الزول ده ويفك عنده الدولارات اللي عنده ويشيل كمان رقمه ويدوه للمغتربين اللي بيعرفهم. تعالوا نسمي تاجر العمره ده عوض الله. السؤال هنا شنو اللي خلى السعر يكون مختلف بين البنك والسوق الاسود؟ نفس مفاهيم الاقتصاد اللي قلناها قبالك، الندره والوفره، العرض والطلب.
واللي بيخلي عوض الله يفك لك بالسعر الحلو ده انه خدت بالجهه الثانيه سعر حلو برضه لما يجيه زول ثاني عاوز دولار. لو كان البنك عنده دولار بيبيعه للناس بالسعر الرسمي ما كان عوض الله ولا غيره اكلوا عيش. الحكومه المحترمه بتحارب السوق الاسود بانها بتوفر دولار للشعب بسعر معقول وفي نفس الوقت تكون بتقبض في تجار العمله دي. لكن لما الحكومه تكون غرقانه في الفساد بتقوم توزع الدولار ده على منسوبيها والمسؤولين اللي تحولوا لتجار وعملوا بيزنس وشركات محتاجه دولار تجاب به عربات من برا وبضائع تخش بتسهيلات ضريبيه واحفاءات من الجمارك وكده. بعد المأكله دي كلها بيفضل دولار بسيط جدا عند الحكومه بتخليه للسلع المنع الناس تجيبها براها زي الدواء والبنزين. عشان كده التاجر الماكوس والراسمالي الوطني ناس برنجي وبزيانوس او العريس الماشي ماليزيا والعيان الماشي الاردن للعلاج لما يجوا للبنك الرسمي دايرين دولار ما بيلقوه. مكتوب فوق الدولار ب 6 جنيه لكن انت 100 جنيه هاتك يقولوا لك والله معلش ما في تعال بكره وبكره نفس الشيء او يدوك 100 دولار بس وانت داير لك 2000. هتكون واقف في الصف ده يجيك زول عوض الله ذاته ويشبكك نفس الصرف كويس ويقول لك تعال افتح لك شنطه اخلاعك مليانه دولارات كويس ويقول لك لكن يا صاحبي الدولار ده ب 20 كويس. هتعمل شنو؟ ده فرق كبير جدا من سعر البنك وسعر عوض الله. لو داير الدولار ده انت لشهر عسل ممكن تبيع القضيه تسوق عروسك دي تمشي بيها كسله بورسودان، لكن لو دايره لعلاج ولا لتجاره بالدين هتعمل شنو؟ ما عندك حل. هتشتري الدولار بالغالي لانه الندره رفعت السعر مع زياده الطلب وقله العرض. كده عوض الله الصباح اشترى الدولار من عباس ب 18 وجبعه للزول الماشي يتعالج المسا ب 20 جنيه، يعني ربح جنيهين في كل دولار. بحسبة بسيطة ربحان في ال10,000 بتاعت عباس 20,000 جنيه مرة واحدة وفي أقل من يوم. ده اللي بيخلي عوض الله يبقى تمساح كبير ويقدر يلم الدولار اللي بيجيبوها المغتربين كلها مهما كان المبلغ. وفي النهاية السعر الحقيقي للدولار بيع وشراء في البلد ده بيكون السعر اللي بيحدده عوض الله. أما سعر البنك فبيكون يافطة ساي كأنه يعني فاتح دكان رفوه فاضية. هنا لازم نتكلم شوية عن تعويم العملة. الشغلة دي ما عندها علاقة بالعوم والسباحة، لكن لما تخلي الحاجات تعوم مع بعض فبتكون كلها في مستوى واحد تقريبا، إلا تجي موجة خفيفة ترفع ده أو تنزل ده. وتعويم أو تحرير العملة دي عملية بتلجأ لها الحكومات لما تتزنق الزنقة اللي قلناها قبل شوية. الهدف منها بيكون سحب الدولار من السوق الأسود عشان تقدر تتحكم في المسألة وتقضي على السوق الأسود. تحديدا بتغير المكتوب في اليافطة وبتساوي سعر الدولار في البنك مع سعره في السوق الأسود. وعوم يا ويز. الدول المحترمة لما تلقى نفسها في الموقف البايخ ده بتضخ دولار ثقيل جدا من احتياطيها المركزي للبنوك وبتخد سعر أقل شوية من سعر السوق الأسود عشان تنافسوا في الزبائن حتى لو كان بالخسارة. وفي نفس الوقت بتفك أفراد الأمن الاقتصادي يقبضوا تجار العملة ويصادروا عندهم لحد ما تنتهي من السوق الأسود وتنشفه. بعد ذاك تدريجيا ممكن ترجع السعر للرقم اللي بتشوفه مناسب. لكن في الدول المجهجهة تعويم العملة بيكون مجازفة كبيرة وعملية ممكن تكون انتحارية. كيف؟ الحكومة ما عندها احتياطي دولار يضخه للبنوك فبتقوم تشحده من برا، يعني في شكل إعانات أو قروض من الدول الصديقة أو من صندوق النقد الدولي. يلا لو الحكومة مشهورة بالفساد وسمعتها زبالة وأصلا مديونة ملايين متلتلة ما حتلقى زول يديها شيء. كفاية نعرف إنه ديون السودان الخارجية حصلت 60 مليار دولار، معظمها عبارة عن فوائد من قروض اتعاملت بها مشاريع فاشلة زي سد مروي وبساط الوالي وغيره. مأكلة في مأكلة. يلا اللي بيحصل في الدول المجهجهة دي إنه الناس حتجي البنك بعد تعويم العملة وبرضه ما حيلقوا دولار وعوض الله حيرفع سعره أكتر وأكتر وسعر البنك حيكون ماشي مباريه طبعا.
ومع شويه كل الدولار اللي في البلد حيكون عوض الله، والحكومه ذاتها تضطر تجي تشتري منه. وهنا الحكومه حتضطر تطبع قروش عشان تشتري بيها دولار من السوق الاسود، وكده القروش الورق حتكون بقت اكثر من الاحتياطي المركزي بمراحل. وعرفنا من الامثله اللي قبل انه الوضع ده بيؤدي للتضخم. ده غير انه الزياده في سعر الدولار دي بتخلي التاجر اللي بيشتري دولار بالغالي يجيب بضاعه ويعرضها للمواطن بسعر اكبر من الاول عشان يعوض خسارته. وزي ما قلنا معظم السلع متاثره بسعر الدولار. طيب كل ما الاسعار تزيد كل ما قيمه العمله المحليه قلت. والمليون اذا قبل شهر بيشتري لك بقره الليله بيشتري لك غنمايه. كده القوه الشرائيه للجنيه قلت، بالمقابل القوه الشرائيه للدولار ارتفعت. بالحاله دي الحكومه حتبدا تطبع فئات اكبر من العمله المحليه حقتها عشان الواحد ما يكون ماشي الدكان شايل معاه شوال بتاع قروش. سبب تاني انه الفئات الصغيره ناس 50 قرش و1 جنيه بيبقى ما عندهم اي قوه شرائيه ولا حتى للفول والتسالي، فبتقوم الحكومه تسحب الفئات التافهه دي وتطبع بدل ورق ابو 1000 جنيه وانت طالع. التضخم ده زي الطياره، في حاله التيكوف بتبدا بطيء، بتمشي بسرعه بطيئه وبتزيد السرعه لحد ما تصل مرحله كده وبو بتطير السما. الكلام ده بيجيبنا للتضخم الجامح. تعريفه هو لما يكون معدل الزياده في الاسعار اكثر من 50% شهريا، يعني ال 100 الليله الشهر الجاي ب 150. بيحصل لما العمله المحليه تبقى ضعيفه جدا وبيحصل ركود في السوق والتجار يغلبون الشغل والسوق يتشلى ويكون عندك قروش لكن ما لاقي بضاعه تشتريها، صفوف عيش صفوف بنزين وهلم جرة. الندرة حتزيد الاسعار لحد ما تصل لارقام فلكيه. الحاجه دي حصلت في تاريخ كذا مره، مثلا المانيا بعد خسارتها للحرب العالميه الاولى يعني اصلا بنيتها التحتيه كانت اتدمرت، وكمان الدول المنتصره فرض عليها تعويضات بالملايين. بعد الحرب المارك الالماني اتدهور تدريجيا لحد ما حصل تضخم الجامح وبقى الدولار الواحد بيساوي 2 تريليون مارك. المارك بقى من تفاهته الناس في شيء بيشيلوه بيولعوا به النار اللي تدفع، يعني يخموه كده بالكوريك لانه تدفع بحرق القروش كانت ارخص من شراء الفحم. غالبا التضخم الجامح ده لو حصل بسبب في انهيار الحكومه والدوله بشكل عام. اخر دوله حصل فيها الفيلم ده كانت زيمبابوي القريبه دي، نفس الفهم، حكومه فاسده تضخم طباعة قروش لا من بقت ما بتساوي قيمة الورق المطبوعة فيه. طبعت فئات وصلت ل1 تريليون دولار زيمبابوي في ورقة واحدة. وبقى منظر عادي تشوف لك زول شايل سبت بتاع قروش ماشي يشتري به وعيش من الفرن. وفي النهاية الدولة وقعت والناس خلت العملة المحلية كله وبقت تتبايع بالدولار الأمريكي. الدول اللي بتجي لحل التعويم ده زي ما قلنا بتضخ احتياطيها المركزي من الدولار في البنوك او بتقترض دولار وبتقوم باجراءات ثانيه برضه تقلل بها من الدولار المصروف في الكماليات او ما يسمى بتقليل الانفاق الحكومي وبتعلن حاله التقشف. اجراء ثاني بيتعامل هو زياده الضرائب والدولار الجمركي والجبايات عشان الحكومه ما تضطر انها تطبع قروش، لكن ده بيؤدي لزياده تكلفه الاستيراد على التجار وبالتالي زياده الاسعار برضه. طيب إذا الحاجات دي كلها فشلت الحل شنو؟ الإجراء الأخير اللي بتلجأ له الحكومات المفتحة بقى يعني الثعلوبة لما تتزنق هو تغيير العملة مرة واحدة. نعرج هنا على البنوك. العلاقة بين البنوك والحكومة علاقة وطيدة جدا. البنك ده فكرته إنه بيشيل قروش البشر دي يمسكها ليهم في الحفظ والصون ويديهم كروت ويديهم دفاتر شيكات ويعمل لهم مكانات ATM في كل كورنر. هل ده يعني حبا في خدمة الناس؟ طبعا لا. البنوك بتشيل قروشنا دي وبتشغلها في استثمارات رابحة أو تديها لغيرك في شكل بتاع قروض ربوية عندها فوائد. ومن الناس دي الحكومة ذات نفسها، يعني الحكومة بتشيل قروش من البنوك في شكل بتاع سندات
تمول بها مشاريع قومية وتتقاسم الربح اللي بيجي من بعد ذاك مع البنوك. يلا لما الناس يبدوا يسحبوا قروشهم من البنوك، الشغلانة دي بتجوط والبنوك بتبدأ تفنجط وتطالب الحكومة بالدين عليها عشان تقدر تدي للناس دي حقهم. ليه الناس طيب بتشيل قروشها من البنوك؟ لأنه مع زيادة التضخم قيمة القروش القاعدة في البنك دي بتقل كل يوم، والناس بتبدأ تسحب قروشها من البنك وتشتري بها سلعة قيمتها ثابتة. أهم سلعتين بيظهروا طبعا في الساحة هم الذهب والدولار، واحتمال الدولار يكون استثمار كمان في الوقت داك. طيب لكن برضو طبعا في سلع تانية زي العقارات، الأراضي أو أي عملة أجنبية محترمة. يلا الحكومة عشان تكسر الدوش ده بتعمل شنو؟ بتقوم بتغير العملة كلها وتقول للناس تعالوا بدلوا قروشكم في البنوك، ولا بعد مهلة زمنية محددة قروشكم القديمة اللي عندكم هتكون غير مبرئة للذمة وهتكون مجرد ورق، وكده القروش هترجع كلها لسيطرة البنك. طيب القصة دي بتذكرنا بالدينار. سنة 91 بعد سنتين بس من الإنغاز التضخم وصل معدلات قياسية بسبب التخبط والفساد الحصل والمأكلة في زمن التمكين، وللتعتيرة قامت الحكومة وقفت مع العراق في حرب الكويت وفقدت الدعم بتاع الخلايجة. هنا لجأت الحكومة للحل ده عشان تنقذ نفسها، غيرت الجنيه للدينار. حنكوا الناس إنه الدينار دلالة إسلامية وإنه الجنيه ده مخلفات استعمار وكافر ساي، وسحبوا العملة اللي عند الناس كلها لكن ادوهم عملة أقل. الواحد كان بيمشي البنك يبدل 10 جنيه بدينار واحد، وكده بدل تطبع ورقة أبو مليار زي زيمبابوي ما عملت، طبعت ورقة جديدة فيها صفر أقل، والرقم ده بيكون شكله نفسيا كده معقول للناس، بل ممكن يدي إحساس إنه الحياة رخصت. باعتبار الشيء كان ب10 بقى ب1 هملة. فعلا الحركة دي أنقذت الحكومة في 91. أضف لذلك الإجراءات الأمنية المشددة اللي اتبعتها اللي وصلت لإعدام تجار العملة، والمأساة حصلت بإعدام المهندس مجدي محجوب في دولارات ورثة كانت في خزانة أبوه، وإعدام الطيار جرجس في مبالغ تافهة برضو كان مسافر بها مصر صادرتها الحكومة. طبعا المحزن إنه بعد كم شهر طلعوا قرار بيسمح بحيازة النقد الأجنبي. نفس الحركة دي تكررت سنة 2005 لما الدينار برضو اتدهور وبدأت تظهر منه فئات كبيرة جدا اتطورت من 1000 ل 2000 ل 5000 دينار في ورقة واحدة. الوقت داك حصلت اتفاقية نفاشة وقالوا يرجع الجنيه كرمز للوحدة الوطنية وكده، وفعلا لكن برضو الحكومة استفادت من الحنق ده، بدلت 100 دينار بجنيه واحد جديد. طيب يعني شالت المرة دي صفرين بدل واحد. بعد نفاشة الأمور راقت والبترول يتدفق عبر الشمال والحكومة نغنغت صح، وظهر الثراء الفاحش والفلل في مشروع النخلة وماليزيا وغيره. بس للأسف الاعتماد كان كلي على البترول وما في أي ميزانيات اتخصصت لدعم أي منتج محلي تاني. الزراعة، الثروة الحيوانية والصناعة كلها حاجات واصلت الفشل. الكلام ده لحد ما حصل انفصال الجنوب في 2011. يلا 3/4 البترول مشى للجنوب، وبالتالي فقدنا 70% من الدخل القومي من الدولار. أضف لذلك إنه كان في عملة سودانية موجودة في الجنوب مقدرة بحوالي 2 مليار جنيه أو ما يعادل 700 مليون دولار الزمن ده. حكومة الجنوب أول ما حصل الانفصال قامت طبعت عملة جديدة حقتها، وبالتالي عملت حركة خطيرة جدا يعني، وظهر تهديد إنها ممكن تدخل الجنيه السوداني اللي عندها بالتهريب عبر الحدود لحد ما يصل الخرطوم ويبدلوه بعد ذاك بالدولار يهربوه راجع للجنوب. يلا عشان الحكومة ما تفقد 700 مليون دولار في الفريم ده قامت اضطرت إنها تطبع عملة جديدة وعملت مهلة للتبديل، وغايته بيكون جزء من الجنيه القديم قاعد قبله في الجنوب وبقى ورق ساكت. لكن الحكومة خسرت وبالتالي نحن خسرنا. غير فقدان البترول طباعة عملة جديدة براها كلف 80 مليون دولار في زمن ما مناسب تماما.
أما الجنوب فطبع عملته مجانا بدعم دولي، يعني بقت المسألة علينا ميتة وخراب ديار. يعني في النهاية بحسبة بسيطة حنلقى إنه الجنيه الحالي بيساوي 100 دينار أو 1000 جنيه قديم من جنيهات 89، والدولار اللي كان بيعمل 3 جنيه قبل الإنغاز بقى الليلة بيعمل 50,000 جنيه قديم. المهم فقدنا الجنوب وخيراته، لكن العقوبات ما اتشالت والحرب ما وقفت، بس انتقلت لجبل النوبة ودارفور والنيل الأزرق لسبب بسيط، إنه في ظل حكومة مركزية دائما مناطق الهامش حتكون ملتهبة بسبب عدم توزيع الثروة والتنمية، وحتستمر الحروب حتى لو السودان اتغلص وبقى في حدود ولاية الخرطوم. ولتمويل الحرب دي الحكومة حتطبع قروش أكثر عشان تديها للجنود وتشتري بيها زمم ودولار تجيب به أسلحة ومعدات حربية. حرب الجنوب زمانك كانت بتكلفنا في اليوم الواحد $1,000,000. أضيف لذلك فشل الذهب كبديل للبترول، لأنه البترول بيطلع بأنابيب معروفة، لكن الذهب تعدين عشوائي مليان ثغرات للتهريب والسرقة في ظل إهمال كامل لقطاعات الزراعة والصناعة. يلا من انفصال الجنوب اقتصادنا القومي بقى مهزوز وبدأ ينهار تدريجيا، وبالتالي بدأت معدلات التضخم في الزيادة. انعدام الدخل من الناتج المحلي خلانا نعتمد على المعونات من الدول الصديقة، وفقدنا البوصلة في حتيه تماما، وبقينا نصاحب أي زول يدينا دولار. بتتذكروا لما كنا بنمشي نشحت من السعودية ومن الإمارات لحد ما قطعوه معانا، قامت الحكومة صاحبت إيران وفتحت لها حسينيات ومد شيعي وبواخر إيرانية في البحر الأحمر، ده كله مقابل الدولار. قامت السعودية زعلت مننا ورفضت المغتربين السودانيين وضغطت على الحكومة لحد ما قطعنا علاقتنا مع إيران ورجعنا لأحضان السعودية. لكن تاني قطعوا معنا رغم إننا أديناهم جيش يحارب لهم في اليمن. قامت الحكومة المرة دي صاحبت قطر وجهبت الشيخة موزة تتمغرز في البجراوية عشان الدولار الحار برضه. العلاقة ما نجحت لأنه قطر بقت تحت حصار خليجي خلاها تمسك دولارها عليها وتهملنا. قمنا مشينا وين؟ سافر رئيسنا مشى روسيا وقعد يتمتم ويتراجع. السلام عليكم. شكرا جزيلا. وما لقى شيء يقولوا عليه، وكمان قاعد يشكي من امريكا وخربها مع ترامب فوق لما هي مخروبه. واخر رحلات المزله الدوليه كانت لتركيا، زي ما باع الجنوب وحلايب والفشقه، المره دي باع لهم سواكن ما معروف بكم، لكن ما حيكون عندها فايده كبيره لاننا محتاجين دولار ثقيل ما بتدينا له تركيا، ولا عندها مصالح عندنا قدر ده. والدليل انه حتى رفع الحظر الامريكي ما صلح لنا شيء، لانه ما عندنا دولار نجيب به مواد خام امريكيه نصنع بها شيء، وما عندنا وضع اقتصادي مستقر يشجع المستثمر الاجنبي على الجايه. والسوق الاسود مسيطر والتضخم زايد والحكومه تطبع قروش والجنيه قيمته قاله والاسعار زايده والساقه لسه مدوره. قبل كم يوم نشر البروفيسور ستيف هينك رسم بيان من تقرير اقتصادي في جامعة هوبكنز الأمريكية، أشار لأنه معدل التضخم في السودان وصل ل 122%، اللي هو تاني أسوأ معدل عالميا. أظن حتكونوا توقعتوا نهاية الفيلم ده شنو؟ الناس حتمشي البنك عشان تسحب قروشها وحتلقى ما في قروش أصلا. حيعرفوا إنه شقوا عمرهم راح، وهيحصل نوع من العصيان المدني وينعدم دخل الحكومة من الضرائب والجمارك والعوائد والرسوم والجبايات، وكده يفقد النظام أهم موارده بعد فقدان البترول واعتماده كليا على عصر الشعب ومص آخر نقطة من دمه. حيتواصل التمويل بالعجز وطباعة قروش يشتري بها دولار من السوق الأسود عشان يستورد بومبان. ومع فشل بنك السودان في توفير الدولار للصرافات والبنوك الوضع حيتأزم أكثر وأكثر. إذا فشل النظام في الوفاء بالتزاماته للأجهزة الأمنية حتنهار المنظومة كلها
ويظهر التمرد بين أفراد الأمن حماية لأنفسهم وخوفا من انتقام الناس. الكيزان خلاص ما عندهم شيء يقدموه وفشلوا تماما في إدارة السودان. نهايتهم حتمية، والأفضل إنهم يعترفوا بالفشل ويسلموا الحكومة بشكل سلمي. شقى عمرنا قيمته بتنقص كل يوم، وكل ما بدرنا بتغيير النظام كل ما خسارتنا قلت، قبل ما يبقى الخروج للشارع خيار لابد منه. شكرا للمشاهدة، واتمنى انه اكون قدرت اقدم معلومة مفيدة بالنسبة لنا وللأيام الجاية. مع تحياتي. جزاك.